كلنا معرضين للأخطاء، بس الخطأ الأكبر إن إحنا نستمر في الخطأ وما نتعلمش منه. هلو هلو، مساء الجمال على أحلى أميرات، وحشتوني جدًا جدًا، يا رب النهارده تكونوا بخير، وأهلًا بيكم النهارده في فيديو جديد. معانا سيدة جميلة جدًا بأفكارها وتغييراتها الحلوة، هنعيش معاها بعض الأفكار للديكورات والترتيبات والتغييرات اللي ممكن إن إحنا نعملها بكل سهولة، ونخلي شكل كل حاجة عندنا مختلفة. قبل ما نبدأ الفيديو أرحب بتعليقاتكم. أحلى سوسو وأحلى كمان رولا، شكرًا جدًا، جدًا على وجودكم معايا، تسلموا لي. وحبيبتي زوزو الجميلة من المغرب، شرفتيني ونورتيني. وأحلى سناء كمان حبيبتي الجميلة، باشكرِك على كلامِك الجميل. يا رب دايمًا عند حسن ظنكم، ويا رب دايمًا تكونوا منورينّي بوجودكم وأنتم دايمًا في أحسن حال يا رب. تعالوا النهارده نتابع مع بعض الفيديو، أكيد لايكاتكم الجميلة وتعليقاتكم الحلوة كالعادة، واشتراكِك أكيد في القناة هتكون حاجة تسعدني لو لسه ما اشتركتيش معايا. تعالوا بقى نبدأ مع بعض الفيديو. زي ما احنا شفنا كده، أول تغيير بدأت إن هي تعمله تغيير الديكور اللي موجود على الحيطة. كان عندها وحدتين من الإضاءة، هي استغنت عن واحدة، شافت إن واحدة بس كفاية في المكان، واستغلت المكان التاني وعملت فيه المراية. المراية طبعا من الحاجات اللذيذة اللي بتدي وسع للمكان وبتدي شكل حلو، أكيد كلنا طبعا نحب المرايات وبنحب نقف قدامها كتير. فعملت ستايل مختلف كمان موجود عندها. شفنا كمان تغييرها للمبات الموجودة في أول الفيديو. بدأت إن هي تعمل شوية ستايل مختلف. أولًا بدأت إن هي تغيّر في الألوان بتاعة اللمبة من اللون الدهبي للون الأبيض، غيّرت كمان المقابض اللي موجودة عندها تبقى ستايل كل المطبخ أبيض في أبيض. الدرج كمان شُفنا إن هي غيّرت الdesign بتاعه يبقى عملي أكتر وعميق أكتر، تقدر تحط فيه حاجات مختلفة ليها وحاجات بكميات أو مساحة تكون أوسع يعني. وكمان بدأت إن هي تعمل شوية مشتريات كده وتحط الحاجات الجديدة بتاعتها في مطبخها، بحيث إن هي تخلّي منها لمسة ديكور. فقد إيه ممكن إن إحنا من أقل حاجة نغيّر الشكل العام كلّه، يعني المقابض دي مش غالية ونقدر إن إحنا نغيّرها ونغيّر من شكل أي قطعة أثاث عندنا أو من أي ضرفة موجودة. كمان برضه من الحاجات اللذيذة اللي بدأت تعملها في مطبخها اللي هي إعادة ترتيب التوابل واستخدامها لمنظمات جديدة وتكتب عليها الأسامي بتاعتها. طبعًا المكنة بتاعة الطباعة سهل إن إحنا نستغنى عنها، وإن إحنا نعمل بmarker أو بقلم أو بأي label نكتبه عليها، بس الشكل عمومًا بيبقى حلو أوي لطقم التوابل الموحّد في الشكل، بيبقى منظم وبيبقى شكله كمان أحلى بكتير. تعالوا كمان نشوف بعض أفكارها للترتيبات، ومن أكتر كمان الحاجات اللي مليانة تفاصيل كده المكتب وأدوات المكتب والأقلام والألوان والحاجات دي كلها. بدأت تجيب مجموعة مختلفة من المنظمات بأحجام وبأشكال كمان تقدر إن هي تنظم كل مكان عندها. ده أول درج اللي بدأت تحط فيه الأقلام. وكمان جابت عندها المنظم نفسه اللي هو الأدراج ده، يعني ما كانش موجود في المكان بتاع المكتب، هي اللي اشترته وبدأت إن هي تحطه في الضرفة دي عشان تقسّم الأدراج ويبقى عندها مساحة أدراج أكتر. كمان البرينتر بتاعتها غيّرتها، خلّت كل ستايل المكتب عندها باللون الأبيض، بعد التغييرات الجميلة أوي والبسيطة اللي إحنا نقدر نعملها في أي مكان عندنا وننظّمه بشكل يكون عملي ويكون مناسب أكتر لينا. بالمناسبة هي سيدة مغربية لكن مقيمة في فرنسا، فهتلاقوا إن هي بعض الحاجات بتبقى خلاص يعني خدت الstyle أو خدت الطابع للدولة اللي هي مقيمة فيها في بعض الأثاث وبعض الديكورات. بس كأكلات بقى وكده يعني هنلاقي شوية أصناف وشوية حاجات على سفرتها، هتحسوا إن هي فعلًا سيدة مغربية. تعالوا هنا كمان نرجع معاها لبعض أفكارها اللذيذة اللي هي بتعملها في إعادة التدوير. بدأت إن هي تعمل ترابيزة، ترابيزات الكورنر دي من الحاجات اللي بتبقى شكلها حلو أوي، بتقدري إن انتِ تحطيها في أي مكان وعليها ديكور، أو تحطيها جنبِك لو ما فيش الترابيزة الكبيرة اللي في نُص الغرفة، فالترابيزات الصغيرة بتبقى عملية تقدري تحطيها جنبِك كحاجة سريعة. فبدأت إن هي تعملها من قطع الخشب، تثبّتها. حست إن الموضوع ممكن يكون سهل وتقدر إن هي تعمله بنفسها، وتعمل عليه الدهانات والألوان والصنفرة، وتعمل كل حاجة وتخلّي شكلها النهائي الحلو جدًا ده، ستايل البيت كله باللون الفاتح، وكل حاجة عندها تحسوا إن هي كلها متناسقة مع بعض وألوانها مع بعض. فحبت كمان تخلّي الترابيزة بنفس الشكل. تعالوا نفصل شوية عن الديكورات
حاجة لذيذة كده وتحلية سريعة أوي من الورق بتاع الجلاش اللي بدأت إن هي تلفه رول، حطت جواه طبعًا الحشوات من السمنة، وحطت السكر مع القرفة والمكسرات، وبدأت إن هي تعمل رول وقطعته لوحدات حطتها في قوالب الcupcake وبدأت إن هي تسويها، طبعًا بعد ما بتطلع بقى بتبقى مقرمشة كده وجميلة، بدأت تحط كمان وتزينها، تحط عليها الشربات بتاعها، فكانت طريقة تزيين وكمان طريقة العمايل سهلة، وادتنا أفكار حلوة كمان التحلية السريعة. تعالوا بقى ندخل تاني على مشترياتها، وورّتنا بعض أفكار الحاجات اللي إحنا ناخد review عنها أو المنتجات اللي موجودة في السوق، زي المنظم الدورين ده استخدمته في أول مرّة إن هي تقدّم عليه الأكل، والمرّة التانية بدأت تستخدمه في الضرفة تحط عليه الكوبايات والأطباق بتاعتها، المرّة التالتة استخدمته إن هي تحط عليه الperfume وحاجات الmakeup بتاعتها كمان، فشوفوا قد إيه ممكن من القطعة الواحدة هنقدر أكيد نستغلها في حاجات كتير. فدايمًا خلّوا الحتّة دي في بالكم وأنتم بتشتروا أي حاجة، ما تفكّروش في الحاجة لغرض معيّن، لو في حاجات قدّامكم وتقدروا تختاروا حاجة تنفع في حاجات كتير أوي فاشتروها طبعًا أكيد هتكون أفضل، مش عارفة فهمتوني والّا لأ في كل الحاجات اللي أنا قُلتها دي، بس بجد الحاجة اللي بتبقى ليها أكتر من وجهة نظر كده وتقدري تشوفيها بكذا فكرة، أكيد هتبقى عملية أكتر ليكِ كمان في البيت. ده هنا كمان برضه فكرة تانية إزاي بدأت تعمل ترابيزة، هي اشترت البوت اللي هو بتحط فيه الزرع، وبدأت تجيب القطعة الخشبية لفتها عليه، وجابت القطعة الخشبة اللي هي كانت الدوارة زي بلانش التقديم كده، شالت الجزء الدواري اللي فيه واستخدمتها على الترابيزة الجميلة اللي هي عملتها دي، وعملتها كمان بنفس الألوان الأبيض اللي موجودة عندها في البيت. كمان برضه بدأت تشوف منتج تاني صينية اللي هي بتحط فيها الديكورات أو بتحط فيها المفاتيح حاجة سريعة من الإكسسوارات بتاعتها، بس شافت إن ممكن يكون سعرها غالي عليها شوية، فبدأت إن هي تعملها بإيديها من العجينة اللي هي بتنشف في الهوا. بدأت إن هي تشكِّل الأول الشكل اللي في دماغها على الكرتون، وبدأت إن هي تعمل بعد كده العجينة، وفي الآخر عملتها بالألوان، وعملتها زي اللي شافتها على الsite بالضبط، ففي حاجات هي بتلاقي إن هي ممكن تشتريها، وفي حاجات سهل إن هي تعملها في البيت، فبتاخد الفكرة من المنتجات المعروضة، وبتبدأ إن هي تعملها بإيديها، فكان شكلها برضه حلو ومميز ومختلف، فنقدر إن إحنا ببعض الأفكار كده نشوف إيه الحاجات اللي موجودة، لو بإيدينا إن إحنا نعملها أكيد طبعًا هتوفّري كتير، ولو كده طبعًا بتشتريها وتريّحي دماغِك من الآخر وخلاص. تعالوا نشوف كمان شوية من مشترياتها والديكورات اللي عندها في البيت، نفس فكرة اللمبة اللي هي عملتها في المطبخ كده، دي نفس فكرة الفازة تحطها عندها كديكورات ببعض الورد كمان أو الbaby flower الصغيرة، فكان شكلها حلو كمان، بيبقى حلو إن إحنا يعني نحاول ناخد كده لمسة من الغرفة دي نكررها في الغرفة دي أو في الstyle ده مع مكان تاني، هتحسوا إن البيت كله متناسق مع بعضه، مش شرط بس الألوان، لكن ممكن حاجات أو تفاصيل صغيرة كده تحسوا إن البيت كله متكامل ومترابط مع بعضه. هنشوف معاها بقى بعض أفكار التنظيم زي أفكار تنظيم الأدراج اللي بدأت إن هي تنظمها بالمنظمات الإكليريك بتاعتها، وتحط فيها أنواع البقوليات بتاعتها والمواد الغذائية كلها بطريقة حلوة جدًا تبقى سهلة عليها وكل حاجة واضحة. وكمان الدرج اللي حاطة فيه السناكس السريعة كمان، فتنظيم كمان أكيد الأدراج هيوفر لِك مساحات لحاجات تانية كتير، يسهّل عليكِ وقت ومجهود زي ما بنقول دايمًا، وبكفاية الراحة النفسية اللي بتشوفيها وبتعيشيها لمّا بتدخلي المكان أو بتفتحي أي مكان وبتلاقيه منظم، أكيد طبعًا دي من الحاجات السعيدة اللي بالنسبة لنا، نبقى عايزين نرش عليها spray مثبت كده اللي هي خلاص ما تتحركش، فدي طبعًا أكيد من الحاجات اللي بتسعدنا كلنا وأي نعم بتاخد مجهود وتعب شوية في البداية، لو أنتِ مش متعودة على كده أو إن أنتِ حابة تنظمي مكان معين وجربتِ كل طرق التنظيم اللي فيه، بس وقت ما هتنظميه هتحسي إن الموضوع هيبقى صعب في الأول إن أنتِ تحافظي عليه، ويبقى المكان يبقى ثابت على قد ما تقدري ويبقى منظم، بس مع الوقت وكمان لما كل أفراد الأسرة يتعودوا على الحاجة دي، زي مثلًا تنظيم الدولاب بتاع الأولاد، لما هيتعودوا على كده هتحسي إن الموضوع هيبقى أسهل بعد كده إن شاء الله، فيا رب كده يعني يديكم الصحة والعافية دايمًا، تقدروا تعملوا كل حاجة حلوة، وتقدروا إن أنتم كمان يعني تتهنوا بحياتكم وتكونوا سعدا في حياتكم بكل حاجة أنتم بتعملوها أكيد يا رب، اللهم آمين.
ده هنا كمان عندها الدرج بتاع الحمام اللي بدأت كمان إن هي تنظمه ببعض المنظمات، كل المنتجات اللي موجودة عندها بتاعة العناية وكده بدأت إن هي تحطها في الدرج ده، ونظمتها كمان بشكل لذيذ جدًا وحلو جدًا. أدينا بنشوف بعض أفكار المنظمات، المرة دي استخدمت المنظمات الخشبية، في منظمات بلاستيك، في حاجات من القماش، في حاجات من الأكريليك، في حاجات منتجات كتير، حاجات معدن كمان، في حاجات كتيرة أوي، وأكيد أسعارها متفاوتة، خامات متفاوتة، فتقدري إن أنتِ تجيبي الحاجات المناسبة ليكِ ماديًا وكمان حسب احتياجاتِك، بس ناخد بس فكرة المنظمات أو فكرة التنظيم في بالِك، هتقدري أنتِ مع الوقت إن أنتِ تعمليها وتشتري كل المنظمات وكل الحاجات الحلوة لبيتِك أكيد. ده كده كان فيديو النهارده يا أحلى أميرات، يا رب تكونوا استمتعتوا بيه، تكونوا أخدتوا ولو فكرة بسيطة من السيدة المغربية اللي كانت موجودة معانا النهارده. باشكركم أكيد على حسن المتابعة، لو وصلتوا لحد هنا أنتم بجد غاليين على قلبي، متنسوش بس لايكاتكم الجميلة عشان الفيديو يوصل لأميرات غيركم ويشوفوا جمال السيدات اللي بنعرضها مع بعض. ويا رب دايمًا عند حسن ظنكم، نتقابل بكرة على خير بفيديو جديد وبسيدة جديدة وبأفكار جديدة من جميع أنحاء العالم، عشان ناخد تريكات لبيتنا ونخليه دايمًا في أحسن صورة. نتقابل على خير بكرة إن شاء الله يا أحلى أميرات، وسلام.